هلا شباب، شلونكم؟ واهلا وسهلا بكم مره ثانيه في فيلم ستيشن. وياكم نور الدين، صديقي علي، هلو، ومجد. هي واخيرا شفنا باتمان في سوبرمان دون اوف جاستس ورا انتظار 3 سنين، يمكن 10 سنين. معاه يقولوا 75 سنه صار لنا ننتظر. قبل ما منتظرين من زمان احنا يعني كلش متحمسين عليه. واحنا قبل هالحلقه سوينا حلقه خاصه عن سوبرمان وحلقه خاصه عن باتمان. اذا ما شايفين اللينكات راح تكون موجوده لي جوا. بالضبط. بهذا الفيلم هو جزء المباشر، الجزء الثاني لمان اوف ستيل، لكن مو اسمه مان اوف ستيل 2، يعني تكمله للقصه. بالضبط، تكمله مباشره. زاك سنايدر يرجع على كرسي الاخراج، ونشوف هنري كافيل مره ثانيه كالرجل الخارق كمان اوف ستيل. وهالمره نبيل فوزي وهالمره مان اوف ستيل سوبرمان لازم يتحمل مسؤوليه الاضرار والاحداث اللي صارت بالجزء الاول، واللي راح يحاسب على هاي الاضرار اللي سواها باتمان. وباتمان من بطولة بن أفلك بهذا الجزء، اللي أنا يعني ما أريد أبلش رأسا بشغلات، بس أعتقد يمكن أحسن باتمان أنا شايف الحدثة. هسه راح تشوفون شنو رأينا بيه. قبل ما نبدي الفيلم، مثل ما سمعتوا هواي نقاد حكوا عليه وطلعوه بصورة سلبية جدا، وإحنا كلش نختلف وياهم بالرأي 100%. وهسه راح تعرفون ليش. زين، خلينا نبدي بسلبيات الفيلم. الفيلم مطشر حقيقة. أول نص من عنده كلش ستريت اب، كلش مركز أكثر على باتمان وسوبرمان. بعدين تقريبا بالنص الثاني كلش هواي أشياء تصير واحد يدوخ بيها، يعني تبع غير أفلام سوبر هيروز أو غير أفلام بشكل عام، أو حتى مان اوف ستيل الجزء الأول هذا كان مركز أكثر على سوبرمان، على شخصيته والديفلوبمنت مالته. هنا غير شكل، يعني مطشر. خلينا نقول النص الثاني من الفيلم. يعني أنا شفت مان اوف ستيل، تأثير كريستوفر نولان كان واضح، والفيلم كان أكثر دارك، يعني مبتعد عن الكوميكي ستايل هذا. بالضبط. على ستايل القصص المصورة. وبهالمرة اتجهوا هم اتجاه للقصص المصورة والستايل هذا، لكن بنفس الوقت أكو كان ضايع التون مالته. يعني نص الأول من الفيلم أنت تحسه فيلم سيريس ويخوف، وترى مو للجهال الفيلم، يعني ما في لقطات خوف فعلا، فيلم رعب يعني. بعدين النص الثاني يتحول الى فيلم مال يعني كوميكي كلش، كوميك بوك موفي. بالنسبه للسلبيات مال مثلا خلينا نقول على شخصيه لويس لين، هي ما اريد اقول انه فد مره ما داري تدمرها للشخصيه اكثر من اللازم، بس شوي كان لها داعي بالفيلم. انت تحس انه شوي حشكوها بالقصه اكثر من اللازم، بس نوعا ما متفهمها، لانه لازم اكفد لاف انترست مال سوبرمان تكون موجوده بالفيلم. هي بس انا اشوفها هي مو المشكله العينتين. اي جيسي ايزنبرغ لاكس لوثر. اي اول شيء انا ما داري احكي اي شيء عن الفيلم، ما داري احرق اي شيء عن الشخصيه مالته، بس كاداء انا ممكن افتهم ليش الناس مو هالقد حبوه، بس مال ينكره. انا ما كرهته 100%، بس يعني اكو اخطاء صار بيها كلش كرتوني، يعني بقدر اتفرج صح. مجد انت هم يعني كرهت لكس لوثر، لو شنو رايك بيه؟ لكس لوثر عندي من نوعا ما مشكله وياه، لانه هو يعني كل الاشياء اللي قلناها الفيلم انكوهيرنسي ومطشر كلها نقدر نرجعها للكس لوثر. اهدافه مو واضحه، كل شويه شكل هو اللي يسويه. بالنسبه للويس يعني بالضبط نفس المشكله مال مان اوف ستيل. كل مكان لازم اكو لويس لين باماكن حيل ما لها داعي هي موجوده تكون. لو يعني دا تخيل لويس لين اللي كتبوها المحامين مال دي سي وارنر براذرز قالوا اوكي احنا ما يصير نسويها بس لاف انترست، لانه جماعه حقوق الانسان حيشقونا شكتين، حقوق المراه قصدي، فلازم نسويها هي خرافيه. يمكن لو نعطيها سوبر باورز يمكن بعد لو احسن همينه. بالضبط. هو انا اعتقد الناس ما حبوا الشخصيه بالذات مال جيسي، لانه ما متعودين على لكس لوثر يشوفوه بهالطريقه. يعني احنا اللي يعرفون الكوميكس، اللي شايفين افلام القديمه، لكس لوثر دائما يطلع الذكي الصمطاوي الختلاوي اللي من جوا يشتغل البيرفكت هيومن بي. اي ويحاول يبين نفسه انه هو احسن رجال موجود بالعالم ومن هالكلام، ولذلك مثلا كان يضوج من سوبرمان ويجي بالافلام القديمه وبالكوميكس. بس هنا شفنا في طريقه التقديم تختلف، يمكن مو اللي احنا كنا متعودين عليها. فاعتقد انا متفهم ليش الناس هالقد ضاجوا من عنده كرهوه. هسه الفيلم كله معتمد على انه باتمان في سوبرمان، باتمان راح يتعارك ويا سوبرمان، بس العركه او سبب العركه بدون ما نحرق شيء ما كانت كلش مبررة. وبنفس الوقت البلوتس او القصص الثانوية اللي بالفيلم ما كانت قوية، ما بينت لنا انه الكتاب الفيلم يعني رادوا يوصلون فد شيء بس ما وصل بالقوة اللي هم رادوها. صحيح. انا كنت اتمنى اكثر الفيلم على باتمان فيرسس سوبرمان واقل على دون اوف جاستس. كنت اتمنى اكثر اكو
يعني مو بس العركه بيناتهم خرافيه. بس كنت اتمنى اكثر يبينون اكو اسباب حقد تصير بين سوبرمان وباتمان قبل ما يصير اكو كلاش بيناتهم. وتمنيت طبعا لو العركه شويه كانت اطول، يعني لو بدقيقتين 3 دقائق اطول كانت ونست اكثر. بالضبط اي صح مو يعني شفتها اوكي يعني. بس الفيلم اسمه دون اوف جاستس، فتتوقعون انه راح تطلع شخصيات لها علاقه بجاستس ليج اللي هم مثل اللي ما يعرف اللي هم افنجرز مال شركه دي سي الكبار اللي موجودين بالهذا. بس طريقه تعريفهم بالفيلم ما حبيتها كلش، يعني كانوا يقدرون يطلعوها بطريقه احلى. هاي مشكله كبيره كان بالنسبه لي. هسه اذا انتم شايفين الاعلانات انا ما قاعد احرق اي شيء، فتعرفون منه اكثر شخصيه راح تكون موجوده بالفيلم اللي هو دومزداي. على قولتك مو دومزداي، واللي هو مو دومزداي انا حدا هسه قاعد اقول، بس ستيل دومزداي موجود بالفيلم وموجود بالاعلان. انا ما قاعد احرق اي شيء. اللي هو الوحش اللي طلع بالاخير هذا بالاعلان همين اللي طلع عينه حمراء صارت من الكلام. السبب وجوده ما كان كلش مقنع بالفيلم. لا. الطريقه اللي طلعوها بالفيلم يعني كان ممكن يكون اقوى. والكاركتر ديزاين هو كديزاين يعني مو كلش حبيته. السي جي مالته مو هالقد مضبوط كان 100%. انت قلت لي ذكرك ابومينيشن مال هالك اذا تذكروا. انكريدبل هالك يمكن بالضبط كلش يشبهه نفسه ابومينيشن جايبيه هو نفسه، ماكو اي ربط. حتى يحاولون يقربون شكل دومزداي بس حتى هاي ما نجحوا بيه. انا قاعد اقول انه كانوا يقدرون يجيبون في الشخصيه غيره او في الطريقه الثانيه يجمعوهم على متسويه بطريقه ثانيه او احسن تكون. انا بالنسبه لي كانت واحده من مو مشكله كبيره، بس اكو شيء كان ممكن هوايه يحسنون بالفيلم لو ضايفين له لقطات خفيفه اكثر. الفيلم كله الاحساس مالته ايبك، عبالك فد معركه اسطوريه. طبعا هو اسطوري بالنسبه للدي سي، بالنسبه للكل هو باتمان فيرسس سوبرمان. بس اتمنى لو كان بيه لحظات خفيفه اكثر، لحظات كاركتر اكثر، لحظات تشوف كلارك كنت ويا لويس او بروس وين بس دي يصير بروس وين دي يتملعب او هيك شيء. كنت اتمنى اكو لحظات اخف بعد اكثر بالفيلم. وهسه نبلش بالايجابيات، واعتقد الكل يوافقنا الراي انه اول ايجابيه بن أفلك كباتمان وكبروس وين خرافي دايم. فشي يعني البدله مالته والستايل هواي. اكو شغلات بدون ما احرق همينه الناس شوي اعترضت عليها، بس انا اشوف انه حان الوقت انه نشوف هيجي باتمان قوي وهيجي باتمان حقيقي ويخوف. اي لا باتمان هذا يعني عنيف بشكل ما صاير، يعني خرافي وتمثيله خرافي. اكشن سيكونسز يمكن شفنا احلى اكشن سيكونس بتاريخ باتمان السينمائي. اي اعتقد اي صح. ذكرني بجون ويك اللقطه مستحيل هاي اللقطه، يعني شيء ورا شيء. هو ممكن هم نقدر نقول من الايجابيات الفيلم ممكن من افلام الكوميك بوكس الاكشن مالته احلى فيلم. اعتقد الكوميك بوك موفيز اعتقد اذا قارنا بافنجرز ومان اوف ستيل وكيكاس وغيرهم كلهم ممكن هذا احسن واحد كاكشن. هسه زاك شنايدر احنا كلنا نعرف الرجال يعني يعرف شلون يقدم فيلم حلو من ايام 300. يعرف شلون يقدم لك صوره حلوه، دائما كل زاويه ياخذها على بالك لوحه فنيه قاعد يصور بيها بالضبط. يعرف شو وقت يختار السلومو، يعني مو كلش اكثر من اللازم يسويها. فاتوقعوا فت صور حلوه راح تشوفوها، اخراج حلو بالفيلم. بالنسبه للربط مال الفيلم مع الجزء الاول بي في اس يعني مان اوف ستيل، اللي شايف الفيلم دا يعرف انه باتمان ما كان موجود مثلا بالمان اوف ستيل، كان بس مالته. فلما دا يربطون القصه كانت كلش ذكيه كلش حلوه، وحتى اللي هي تقريبا خلينا نقول الافتتاحيه مالت الفيلم اللي هي كانت تدمر كانت كلش حلوه وشده كلش بالضبط من البدايه. راسا انت داخل بالعقليه مالتك خلاص تقبلت انه انت بالعالم مال باتمان وسوبرمان بعد صارت. هو هوايه ماخذ يعني هي هاي ناس تشوفها ايجابيه ناس تشوفها سلبيه، بس هو كلش هوايه ماخذ من الكوميك بوكس ومن الانيميشنز. يعني اكو فريمز تقول مستحيل تصير بالحقيقه. حتى التمثيل كلش حلو. باتمان قلنا بن أفلك شقاقي، هنري كافل شفناه قبل كل الزين، لويس لين حلو الدور، جيسي ايزنبرغ حلو الدور، جيريمي آيرونز كألفريد خرافي كان يعني احلى ألفريد حقيقه، احلى ألفريد انا شايفه. ما يعجبك يعني مايكل كين؟ لا بس لا هذا ألفريد انه بارتنر مال بروس وين، يعني هو دا يساعده بهاي الامور، ويعني هي شيء
مو بس واحد يجيب له شاي ويقعد الصبح. بالضبط. اعتقد هاي لانه اساسا باتمان حتى نشوف الشخصيه كبران بالعمر، فهسه هم الاثنين كبرانين بعد اكثر، فيعني بالضبط. نقدر مثل انه ماخذين ميانه واحد علاق بعد اكثر. ليش وندر وومن يعني او السينما كلها قامت تصفق من طلعه اللقطه مال وندر وومن اول مره لما تطلع بيها بالفيلم. كارل جادات ما اعرف شو اسمه كوش كلش جايب الدور صح، هي كلش تايني وضعيفه وهيك بس جايب الدور بطريقه خرافيه. صح. هو الفيلم نقدر نقول عليه awesome فعلا، يعني هيك يعني ملحمي فيلم كل شويه نقاط ضعف بيه هواي نقاط ضعف، بس بالاخير الباكج كلها هيك تطلع وتريد تشوفها مرت الاخ وبرتي الاخ تريد تشوف شو بعد اجزاء وتريد تقرا قصصهم كلها. فبالنهايه احنا نقول هذا الفيلم كلش حلو ونوصي انه الكل يروح يشوفه ويتونس به. وبالنسبه إلي كريتنج انا راح انطيه 7.5 من 10. هاي بالنسبه لي حبيت الفيلم كلش ككوميك بوك موفي. كلش حبيته 8 من 10 انا اعطيه. شوفوا هو هذا احنا اللي الفيلم كان المرتقب يعني هسه على شنو بعد ما عندنا شيء ننتظره. هذا اجر شيء كان يعني انا كنت اريده احسن بعد. هو حلو الفيلم بس كنت اريده بيرفكت حقيقه، بي نقاط ضعف بي شغلات شقاقيه بس بي هواي نقاط ضعف. بالنسبه لي 7 من 10. فعلا الفيلم بي مشاكل ممكن كانت تنحل، وحسينا انه اكو تدخل من الاستوديو على مود يلزقون شغلات معينه كان من ممكن يكون احسن. اي وكنا ننتظر حاليا ننتظر البلوراي ريليس. بهذا البلوراي راح يكون النسخه مال يسموها الدايركتورز كات اللي بيها هي الفيلم 2.5 ساعات بس راح ينزلون النسخه عمر 3 ساعات. راح يكون يبين يجوز الاديتنج مو مقطع هيك والقصه راح تكون سموث اكثر، لانه النسخه اللي هسه راح تشوفوها بالسينما عرفوا وقفت نص ساعه ما طايره بالضبط. هاي النص ساعه راح تكون موجوده بعدين من ينزل البلوراي خلينا نقول ورا شهرين 3 اشهر. لا اكثر 4 اشهر يعني هالحوالي تقريبا. فراح تشوفون القصه كامله والفيلم الكامل بالبلوراي مو بالسينما. وهذا الشيء يجيب لنا النقطه اللي حكينا بها بالبدايه انه النقاد كلش يدمرون الفيلم، وحاليا هو واصل 30% على روتن توميتوز. يعني تخيلوا اقل من توايلايت ماخذ 48 او 45%. بين تخيلوا اقل من دير ديفل اللي هو دير ديفل 44 مدري 43 على روتن توميتوز. هذا منطيله 30. ففعلا برايي لا تسمعون للنقاد. احنا مو نقاد، احنا مجرد فانز يعني فانز ونحب الافلام ونقول لكم انه هذا الفيلم حلو. انتوا اذا شفتوا الفيلم انطونا رايكم بالكومنتات ونشوفكم بالحلقه الجايه. كان وياكم نور الدين، راح لكم يلا باي باي. Fuck the critics.